راه غيتخربق كل شيء. هادو اللي كيهضروا على المساواة غيخربقوا لنا كل شيء. وفين هي المساواة؟ مجرد كلام. لا، غير باش يعرفوا شنو هي الاثار ديال المساواة. واش عباد الله ملي غديري المساواة، ملي غتهضر المساواة تقول لك الراجل بحال المراة، بحال بحال في الحقوق، بحال بحال في الواجبات. يعني غادي نحيدوا المتعة في الطلاق، غادي نحيدوا الصداق. راه ما يمكنناش درنا المساواة. شرط من شروط الزواج، صحة الزواج. ما هو هما بقاو في الصحة، راه خربقوا كل شيء. علاش غيعطيها الصداق؟ وطبعا عندك الحق، راه شرط من الشروط الجوهرية ديال صحة الزواج الصداق. اذن علاش غيعطيها الصداق هما متساويين؟ وعلاش غينفق عليها هما متساويين؟ كل ينفق على راسو دكتور. ها؟ في دار وحده كل ينفق على عارفين راسو. شي غادي الناس كيهضروا في المساواة. شنو هي المساواة؟ واش دابا ملي غيبقى يتزوج واحد بالراجل بالمراة يقول له اجي داكشي اللي حنا كنستعروه دابا وكنعيبوه على بعض الذكور الله يهديهم اللي تيجلس مع المراة يقول لها شحال كتشدي وشحال كنشد واري واري. راه خص شوية ديال الحشمة، يدير شوية ديال الهم على نفسه. والمراة حتى هي تكون من خويا، ملي تشوف الراجل مخصوص وعندها هي مناش تقدر تعاونو، ولكن بخاطرها وبارادتها وعلى قد جهدها، ماشي هو يجلس معاها الدار قد قلوله يلاه جابت الناس نجلسوا غنتزوجوا نهار الخميس ان شاء الله غادي نجيو نخطبوا، ولكن عين شحال كتشدي شحال كنشد شنو غتعطي وشنو غنعطي. راه هادشي علاش شركة يقلبوا. دكتور، شركة. ها؟ شركة. شركة، راه ما بقاش عقد الزواج. غادي يلبسونا شي ثوب ماشي ديالنا، ما ينفخش عليها، ولاش غيسكنها، ولاش يلبسها، غتلبس راسها وتوكل راسها. كيقتلوني هادو المساواة دابا، لاش ما يعطيهاش ما اي شوية نرجعوا لله شي شوية. اللي كان كنهضر انا على الزواج الحقيقي، على الراجل الحقيقي اللي كيحترم المراة وتيقدرها وتيحطها في واحد المقام عالي. انا ما كنهضرش على هذوك اللي كيشبهوا الرجال اللي خصو غير ما ياخذ منها، هي تضرب تماره وتعرق وتجي تحطهم له باي حق، بلا حياة بلا حشمه. العرق ديال المراة تاخذ مع زعيب الله. راه كنرجعوا لشي كلام قديم، عرفتي ما كاينش ما اذل من الشخص اللي ياخذ العرق ديال المراة. كنقولوا لها وليه، راه ماشي وليه زعما لا حول لها ولا قوة، إيه، راه زعما عندها واحد المقام، زعما الراجل ما يرضاش ياخذ لها فلوسها. ودابا قال لك المساواة، مساواة نخرجوا يلاه وشنو غادي نديروا في الدار؟ لا ما يسكنهاش. اذا دابا تقول له انا نشري دار غنديرها في سميتي، مرحبا، وانا غادي نشري دار غاديرها في سميتك، وفين نسكنوا؟ نسكنوا في داري. ايوا donc خصك تعطيني نص ديال الكرا، غتسكني في داري. احنا المساواة قد قد بحال بحال، ونبقاو نتحاسبوا على الثلاجة اشنو دخلتي وشنو دخلت. لا هذه ميوعة. يخليو ملي كتكون الباخرة غدا ولا الطائرة راه تيكون فيها واحد القبطان هو اللي كيسوق، وهذاك القبطان فيه واحد الشروط، راه قرا حتى سخف، وما خصوش يكون سكير اثناء السياقه، اثناء الطيران، ما خصوش يكون تعبان، ما خصوش يكون فيه البساله، ما خصوش يكون خفيف، خصو يكون بعقلو، خصو ومعاه واحد المساعد ديالو. راه هي هذيك المراة في الدار تكون كتساعدو، ملي كيغيب عندها الادوار كتقوم ديالها دكتور، نعم. مقامو، ها؟ عندها الادوار ديالها بمعنى عندها ادوار اللي ما يقدرش هو يديرها، ما يقدرش يديرها، ولكن خص واحد اللي يكون هو اللي تيسير، واحد اللي تيسير، كيسير. وملي كنقول تيسير ماشي بالسلطة، ماشي بالقوة، تشاور ماشي بطبيعة بالاكراه. الحال. راه قلت لك شحال هادي راه كانت الراجل كيقول للمراة هو راه داير في الدار، هو كل شيء، واجي يقول له، اجي يقول له شنو نديرو في هادي في الدار، هاد الضياف جايين شنو غادي نديرو، وتشوف واش غادي يقول لك ندير شي حاجة، يقول لك شوفوا مولات الدار، واخا ونديرو هادي هنايا ونصاوبو هادي، شوفوا مولات الدار. واش فهمتي؟ كيعطيها هذيك القيمة، وهي عاوتاني بالنسبة ليها تهضر معاها على، تهضر لها على راجلها تاكلك، انا هذاك هو سبعي، هذاك هو راجلي، هذاك هو تاج راسي، هذاك هو بيه باش كنتنفس، هذاك هو اللي حياتي كلها، هو هذاك حياتي. كي داير هاد الدار بدون امرأة اللي كتكون الدار، شوف غير الراجل اللي كيكون مجوج وكيطلق وكيكون عنده وليدات، كي تصبح داك الدار، كنهضر على العيالات عاوتاني، ها ماشي داكشي بالعيالات، المرأة اللي الحضور ديالها حقيقي في الدار، ماشي امرأة كتشبه المرأة بحال اللي كنقولوا الراجل كيشبه الراجل، لا، المرأة الحقيقية في الدار إذا غابت على الدار نهار واحد كتحس بك الدار الروينة ناضت في الدار. حتى حاجة ما كتبقى في بلاصتها. الراجل هو الاول كيرجع فوضاوي، عنده واحد الاكراه اللي هو الزوجة ديالو كتقادو بلا غوات عليه، بلا كتقول له حتى شي حاجة، تيشوفها كيفاش كتقادو داكشي حتى هو كينضبط. النهار كتخرج هي من الدار الدراري كيديروا الفوضى والاب حتى هو كيدير الفوضى. وهاد المراة هذه نتوما تقولوا لنا المساواة، لا يستوي الذين يعلمون والذين يعلمون، عندها واحد الدور راه الله سبحانه وتعالى هو اللي عطاه لها. قول لها عبد الرحيم عاوتاني دكتور عبد الرحيم اتفق معنا. ها؟ مع او ضد؟ ماشي مزيان. نعم ماشي مزيان عبد الرحيم، تبارك الله عليه، ما معذبش راسك عبد الرحيم. ناخذ سي بن شريف اللي تيكتب لينا كريمة حل من 2008، دابا قال ليه مول المحل ما عمرو طلب الزيادة، واش هذه المدة كاملة غادي يعطيه الزيادة في الكراء التجاري؟ من 2008 ما كانت زيادة دكتور، واش غيعطيها المجموعة؟ لا، 3 سنين التالية لا كاين فيها التقادم. نعم كاين غير 3 سنين التالية هي اللي كاينه. جاوبناك السي عبد الله الدار العشوائية. نعم، السيدة خدامه في مدرسه خصوصية مده 20 سنة، طردها مول المدرسة بدون سابق انذار، شنو المسطره اللي خاصها تتابع؟ واش غادي تعوض في هذه الاعوام؟ واش غادي تستافد من 6 شهور ديال فقدان الشغل؟ هذه فاطمة الزهراء كتكتب لينا. اي لا طردها طبعا غادي دير الملف ديالها في الاجل القانوني للصندوق الوطني للضمان الاجتماعي وغادي تستافد من التعويض عن فقدان الشغل. ولا كان طرد تعسفي طبعا غادي تمشي تلتجا للمحكمة باش تطلب التعويضات ديالها. نعم، هذا الا كان كيأدي طبعا الضمان الاجتماعي. كاين شي شرط باش تستافد من فقدان الشغل؟ 3 سنوات الاخيرة بالاضافة ل 180 يوم الاخيرة في السنة الاخيرة. نختموا دكتور، نهاية اسبوع طيبة ان شاء الله. الله يجعل خاتمتنا طيبة ان شاء الله. اللهم امين.